السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحمد ونصلي على رسوله الكريم. أما بعد، أعوذ بالله من الشیطان الرجیم. بسم الله الرحمن الرحیم. اسلامک ورڈ ود اقرا چینل پر خوش آمدید۔ نیو لیسن کے ساتھ میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں۔ الحمدللہ آج ہم شروع کرنے والے ہیں سورۃ الانشقاق۔ اس سورت میں ایک رکوع اور اس میں 25 آیتیں ہیں جو آپ نے میرے ساتھ میری آواز کے ساتھ ملا کر خوب اچھے سے سمجھ کر پڑھنا ہے۔ سٹارٹ کرتے ہیں ہم۔ بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ اذا السماء انشقت اذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه فأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه
كان به كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون بل الذين كفروا يكذبون والله أعلم بما يوعون فبشرهم بعذاب أليم إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون بسم الله الرحمن الرحيم إذا السماء انشقت وأذنت لربها وحقت وإذا الأرض مدت وألقت ما فيها وتخلت وأذنت لربها وحقت يا أيها الإنسان إنك كادح إلى ربك كدحا فملاقيه وأما من أوتي كتابه بيمينه فسوف يحاسب حسابا يسيرا وينقلب إلى أهله مسرورا وأما من أوتي كتابه وراء ظهره فسوف يدعو ثبورا ويصلى سعيرا إنه
كان في أهله مسرورا إنه ظن أن لن يحور بلى إن ربه كان به بصيرا فلا أقسم بالشفق والليل وما وسق والقمر إذا اتسق لتركبن طبقا عن طبق فما لهم لا يؤمنون وإذا قرئ عليهم القرآن لا يسجدون। सामीन यहाँ पर सजदा ज़रूर करें। जो कुरान पाक सजदे वाली आयत आ गई है तो यहाँ पर सजदा करना है। बलिल्लज़ीन कफ़रू युकज़्ज़िबून वल्लाहु अअलमु बिमा यूऊन फबश्शिरहुम बिअज़ाबिन अलीम إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات لهم أجر غير ممنون صدق الله العظيم।